السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال الماتيماتيك فينونسيير دو سيمستر 2 اللي عند بريزونتي فيه إن شاء الله كيلكو إكزرسيس بالنسبة للشابيتر ديال لي زانويتي. نبداو بالإكزرسيس نيميرو 1. عندنا une personne place régulièrement à la fin de chaque année la somme de 5000 dirhams. Quelle est la valeur actuelle de ces placements sur 5 ans? On suppose que le taux d'actualisation 8% est un taux annuel, donc 8% par an. D'accord? Donc ici, عندنا régulièrement عندنا أول حاجة annuité constante وعندنا de la fin de période à la fin de chaque année. السؤال هو حسبوا la valeur actuelle. Donc la valeur actuelle pour les annuités qui كيكونوا في la fin de période, les annuités constantes, la valeur actuelle كيفاش كتحسب؟ كنشدو l'annuité ولا يعني la somme versée كيقول لك une personne place يعني le nombre de placements هو 5000 درهم هو l'annuité كنضربوها في واحد ناقص واحد زائد لوطو خذوه توجور فالور ديسيمال يعني 8% هي 0.08 خذوه بالفاصلة زائد لوطو موان أس موان ان إسي هو 50 على لوطو. دونك نحسبو لا فالور اكتويال نديرو التطبيق العددي. دونك لانويتي هي 5000 فوا واحد ناقص واحد زائد 0.08 حيت لوطو هو 8% أس ناقص 5 حيت عندنا لا دوغي 5 على تي هي 0.08. دونك لا فالور اكتويال غتخرج لينا هي 199000 لا 19963 تقريبا فاصلة 55. هذه هي لا فالور اكتيل. المهم ديما الا كنتو بغيتو تخدمو لي زانويتي ردوا البال. دونك عندنا هنا كاين انويتي وحده يعني انويتي كونستانت زائد انويتي ديال فان بيريود تطبقوا العلاقه ديال لا فالور اكتيل. دونك هذا بوغ ليكزيرسيس نيميرو 1. راه هادشي راه ساهل، لي زانويتي راه درت ساهل غير العلاقات كتطبقوهم. داكوغ المهم نعطيكم التذكير ديال العلاقات اللي نسى عليهم ولا مازال ما تفكرهم. دونك حنا كنهضروا على لي زانويتي كونستانت. دونك انا غنتكلم لكم على انويتي كونستانت. انويتي كونستانت اللي كتفيرسا سوا في ديبي دو بيريود ولا في دونك كاين عندنا فان دو بيريود لي فيرسومون كيكونوا فان دو بيريود ولا في ديبي دي فيد مثلا فان دو بيريود يعني الفيرسومون ولا البلاسمون كيكون في لا فان دو بيريود و ديبي دي بيريود. دونك عندنا جوج العلاقات مهمين. عندنا فالور اكيز كنرمز ليها في ا وعندنا فالور اكتويل كنرمز ليها في ا صغيره. دونك فالور اكيز شنو كتساوي فان دو بيريود؟ الا كان عندكم انويتي كونستانت فان دو بيريود لا فالور اكيز هي لانويتي هاد ا راه هي ا اش هما البلاسمون او الفيرسومون او لانويتي. المهم على حساب داكشي اللي كيقول لكم في التمرين يقدروا هما لي بلاسمون يعني شاك اني كيدير واحد البلاسمون ديال 5000 درهم ولا شاك اني كيفيرسي 5000 درهم ولا شاك اني كاين عنده واحد لانويتي ديال 5000 درهم. دونك هي لانويتي مضروبه في واحد زائد لوطو اس ان هي نومبر دي زانويتي راه كتعني نومبر دي زانويتي aussi كتعني nombre دي فيرسومون ولا nombre دي بلاسمون ولا la durée
لا ديغي دي بيريود ناقص واحد على لوطو. بالنسبة لهاد لوطو ردوا البال، راه لوطو والبيريود خاصهم يكونوا لا ميم شوز. يعني إلا كنت ان مثلا انويال، راه حتى لوطو خاصو يكون طو انويال. داكوغ. إلا كانت مثلا ان سيمستريال، حتى لوطو خاصو يكون طو سيمستريال. بالنسبة للطو سيمستريال غتطبقو لو طو ديال العلاقة ديال لو طو ايكيفالون. إلا مثلا عطاكم طو انيال ولا ديوغي كانت بالسيمستر غتخدمو العلاقة ديال طو ايكيفالون. إلا ما كان مثلا كان عندكم لا ديوغي مونسيال خاصكم تخدمو بلو طو مونسيال. إلا كان عندكم مثلا لا ديوغي تريمستريال خاصكم تخدمو لو طو تريمستريال. إلا مثلا عطاوكم طو انيال باش تحولوا الطو مونسيال ولا تريمستريال ولا سيمستريال كتخدموا بلو طو ايكيفالون. طو ايكيفالون هي العلاقه، كتخدموا بالطو ايكيفالون. يعني طو ايكيفالون مثلا سيمستريال كيساوي واحد زائد لو طو انيال أس واحد على جوج ناقص واحد. مثلا طو تريمستريال هو واحد زائد لو طو انيال أس واحد على ربعة ناقص واحد. مثلا لو طو مونسيال هو واحد زائد لو طو انيال أس واحد على 12 ناقص واحد. ضروري خاصكم تحولوا راه في كلشي العلاقات، يعني في سواء فالور اكيز ولا فالور اكتيال. دونك فالور اكيز فالور اكتيال إلا كنا فان دو بيريود. لا فالور اكتيال فان دو بيريود هي لانويتي ولا الفيرسومون ولا البلاسمون فوا واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان. هادي اللي خدمنا بها في هاد ليكزارسيس على تي. وديما ردوا البال بالنسبه للوطو. بالنسبه لديبيت بيريود يعني ان الفيرسومون ولا البلاسمون كيكون في ديبيت بيريود. لا فالور اكيز، لا فالور اكيز اول حاجه لا فالور اكيز. لا فالور اكيز شنو كتساوي؟ لا فالور اكيز هي لانويتي وواحد زائد تي في واحد زائد تي ضرب أس ان أس ان ناقص واحد على تي. لا فالور اكتويال شنو كتساوي؟ لا فالور اكتويال هي واحد زائد تي فوا واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان على تي. دونك هادي بوغ دونك هادو هما العلاقات. المهم هذا واحد التذكير بالدرس. داكوغ. نشوفو دابا l'exercice numéro 2. On place un montant de 5000 dirhams à la fin de chaque année au taux de 10,5%. يعني هنا عندنا annuité constante هي 5000 درهم ولا fin de période. لو طو ديال 10.5%. المهم هنا الطو ماشي مشكل حيت chaque année هنا n exprimé par les années. حتى لو طو عطاونا الطو انيال نورمالمون كيعطيوكم الطو انيال. كالكيلي لو نومبر دو نو بلاسمون. دابا هاد ان ما عطاوش ليا شحال، قالوا لي غير لاني ولكن ما قالوش شحال من عام ولا ما قالوش شحال من انويتي. دونك calculer le nombre de nos placements sachant que la valeur actuelle est 31 741,05 درهم. عطاونا لا فالور اكتويال وحنا خصنا نحسبو لا ديور. حنا كنعرفو ان العلاقه ديال الفالور اكتويال لا فان دو بيريود هي اش؟ هي لانويتي فوا واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان. دابا هاد اللي كنقلبو عليها على تي على تي. داكوغ. ديما لو طو غتخدمو بالطو فالور ديسيمال. حنا عندنا 10.5% تحولها فالور ديسيمال هي 0.100 0.105 10%. 10.5% 0.105. دونك حنا كنقلبو دابا على هاد ان، كنقلبو على ان. دونك حنا غنعوضو فالور اكتيال عطاونا 31741.05. شنو كتساوي؟ لانويتي ديال البلاسمون ولا الفيرسومون 5000 درهم فوا واحد ناقص واحد زائد
0.105 أس ناقص إن، راه إن ما عنديش، نقلب عليها على 0.105 على تي. داكوغ. دونك أنا كنقلبو على هادي، كنقلبو على هادي. دونك يعني أن واحد غتولي هي 1.0، غتولي 1.105. هي هادي جمعناهم 105 أس ناقص إن. شنو غتساوي؟ غتساوي 1 ناقص هذا فوا هذا 3100 فوا 0.105 على 5000. الطريقة سامبل اللي درت، طريقة سامبل. هذا يمشي عند هذا غيتقسم، وهذا يمشي عند هذا حتى هو غيتضرب. دابا هذا غيتضرب في هذا وغيتقسم، ها هو. دونك هذا غتمشي لهيه كلها، وهذا غيرجع لهنا غيولي زائد. هادشي غير ماتيماتيك ساهل. داكوغ. دابا إيسي كيفاش كديرو؟ حنا دابا كنقلبو على هاد ان، هنا كتخدمو باللوغاريتم، داكوغ. العلاقه ديال اللوغاريتم يعني غتشدو اللوغاريتم ديال هادشي كله، هذا اللوغاريتم ديال هذا، يعني كديرو بحال هكا، يعني ان هي لوغاريتم دوك ان شنو كتساوي؟ هي الالين ولا اللوغاريتم لوغ ولا الالين ديال، المهم هذا غنوحدو المقام، نوحد المقام ديال هادشي. المقام واحد هو 5000، يعني عطاتيني 5000 على 5000 هادي ناقص هادشي. المهم نديرو مقام واحد هو 5000، المهم الأحسن نديرو مقام واحد هو 5000. دونك 5000 مقسومة على هادشي هذا، 5000 على، دونك ملي كتوصلوا بحال هكذا حنا كنقلبوا على هاد ناقص ان، يعني عندنا ناقص، كنكتبوا بحال هكا ناقص ان في الالين ديال 1.105 كيساوي الالين ديال هادشي 1 ناقص 3.171.405 فوا 0.105 على 5000. شي شويه ديال الحساب فيه. حنا بغينا ان، دونك ان هي ناقص هذا ناقص هنا الين ديال هادشي واحد، هنا راه مكاينش، هي واحد ناقص ديريكتومون 1 ناقص 3.171.405 إلى 5000 مقسومة على الين ديال 1.105. غتحسبوها تخرج لكم ان ستساوي تقريبا 11، يعني شحال النومبر ديال لي زانويتي ولا النومبر ديال لي بلاسمون هو 11 ولا 11، c'est-à-dire la durée هي 11 سنة. دونك هذا pour l'exercice numéro 2. Donc هاد l'exercice numéro 3. Un particulier dispose à la fin de chaque mois هو annuité de fin de période. D'accord? Chaque mois يعني هنا عندنا الكابيتاليزاسيون اللي هي منسيال، هنا انويتي كونستانت ديال 2500 درهم. او بو دو 15 موا ها هو عطاونا ان كتساوي 15، لانويتي كتساوي 2500. السؤال هو نحسبو كومبيان غوتيغوغا-t-il او بو، يعني كنحسبو لا فالور اكيز، دير لا فالور اكيز. دونك هنا انويتي كونستانت او فان دو بيريود، دونك لا فالور اكيز هي لانويتي فوا واحد زائد لوطو أس إن ناقص واحد على لوطو.
ولكن لو بروبليم ايسي هو شنو؟ ان عطاونا لا دوغي باغ لي موا، يعني دي مونسياليتي، هادو كيتسموا دي مونسياليتي يعني فيرسمون دو شاك موا. ولكن بالنسبه للوطو عطاونا طو انويل ديال 9%. دونك هاد لوطو اللي خاصني نخدم بيه خاصني نخدم بالطو مونسيال، يعني خاصني نحسب لو طو مونسيال. لو طو ايكيفالون عطيتكم العلاقه هي 1 زائد لو طو انيال 0.09 أس 1 على 12 ناقص 1. نحسبو لو طو مونسيال. طو مونسيال تخرج لكم تقريبا 0.0072 واحد. هكذا هو لو طو مونسيال. دونك نطبقو العلاقه دابا. دونك لا فالور اكيز غتساوي لنا لانويتي هي 2500 فوا 1 زائد هاد لو طو مونسيال 0.071 أس 15 حيت ان 15 ناقص 1 على هاد لو طو نيت هو 0.071. دونك لا فالور اكيز غتخرج لنا 3 9 4 5 دونك 39453.06 درهم. هذه هي لا فالور اكيز. دونك هاد ليكزيرسيس 4 calculer la valeur acquise d'une somme. donc ها هو annuité constante 1200 درهم. ها هو versé au début du période. هنا au début du période هنا de chaque 9 années سيت ما درتش 9 de chaque 9 années. دونك هنايا n كتساوي 9 داكوغ. وهنا الكابيتاليزاسيون انيل وحتى لوطو عطاو ليا انيل. هنا ما عندنا حتى مشكل طو 9% يعني 0.09 ما عندنا حتى مشكل. السؤال حسبوا لا فالور اكيز طبقوا العلاقه ديالكم. لا فالور اكيز بالنسبه للفيرسمون دو ديبي دو بيريود قلنا هو الانويتي فوا 1 زائد لوطو فوا 1 زائد لوطو أس ان ناقص 1 على لوطو. غنجيو نطبقوا العلاقه لا فالور اكيز. دونك عندنا لانويتي هي 1200 درهم فوا 1 زائد لوطو 0.09 فوا 1 زائد 0.09 ان عندنا 9 ناقص 1 على هاد لوطو 0.09. ونحسبو لا فالور اكيز شحال كتساوي. لا فالور اكيز غرزت 17031 فاصلة 51 ولا 52. دونك هادي هي لا فالور اكيز. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. دونك او ريفوار حتى الفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.